المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. اللهم لك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا. لك الحمد أولا، ولك الحمد آخرا، ولك الحمد ظاهرا وباطنا. لك الحمد على جميع نعمائك، ولك الشكر على جزيل إحسانك. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة حق أتولى بها الله ورسوله والذين آمنوا، وأتبرأ بها من كل ند أو مثيل أو شبيه أو نظير يعبد من دون الله. ثم الصلاة والسلام على معلم البشرية وهادي الإنسانية ومزعزع كيان الوثنية، أرسله ربه هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. نشهد الله أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله وسلم عليه ما ذكره الذاكرون، وصلى الله وسلم عليه ما غفل عنه الغافلون. يا رب صل على النبي المصطفى ما أمت الزوار مسجد يثربا. يا رب صل على النبي وآله ما غردت في الأيك ساجعة الربا. يا أيها الراجون خير شفاعة من أحمد صلوا عليه وسلموا. صلى وسلم ذو الجلال عليهما لبى ملب أو تحلل محرم. هذا النبي العظيم الذي شق الله له من اسمه كي يجله، فذو العرش محمود وهذا محمد نبي أتانا بعد يأس وفترة من الرسل والأوثان في الأرض تعبد. فأمسى سراجا مستنيرا وهاديا يلوح كما لاح الصقيل المهند، فأنذرنا نارا وبشر جنة وعلمنا الإسلام فالله أحمد. أسأل الله أن يسقينا من يده شربة لا نظمأ بعدها أبدا. ونشهد الله أننا نحب النبي صلى الله عليه وسلم ونحب شرعه وهديه. جاء ذلك الأعرابي فقال: يا رسول الله متى الساعة؟ وإذا السائل من الأعراب الذين لم يكونوا في مدرسة الحبيب صلى الله عليه وسلم، لكن السؤال عظيم جدا، فقال: ماذا أعددت للساعة؟ السؤال عظيم جدا، ماذا أعددت للساعة؟ قال: والله ما أعددت لها كثير صلاة ولا كثير صيام ولا كثير صدقة، لكني أحب الله ورسوله. قال: أنت مع من أحببت. أسأل الله أن يبيض وجوهكم، جزاك الله خير، وأن يرفع قدركم، وأن يعلي شأنكم، وأن يجعل هذه اللحظات التي نقضيها من المغرب إلى العشاء محبة لله ومحبة في ذكره ومحبة في شرع رسول الله صلى الله عليه وسلم وهديه، أن يجعلها بردا وسلاما على قلوبنا، وأن يجعلها من الساعات التي نحاج بها يوم القيامة، يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. هذه الساعة والله أن تمر على الجميع، إن بقي في العمر نفس، تمر على الصالح والطالح، وتمر على الكبير والصغير والذكر والأنثى والرفيع والوضيع والغني والفقير والرئيس والمرؤوس. لكن من هو الموفق الذي يوفق لمثل هذه المجالس المباركة حتى يباهي بها يوم القيامة؟ يوم أن خرج محمد صلى الله عليه وسلم على أصحابه وهم في حلقة مثل هذه الحلقة، فقال: ما أجلسكم؟ قالوا: نذكر الله. قال: الله ما أجلسكم إلا ذاك. قالوا: الله ما أجلسنا إلا ذاك، ذكر الله وذكر رسوله صلى الله عليه وسلم. قال: أما أني لم أستحلفكم تهمة لكم، ولكن جبريل أتاني يخبرني بأن الله يباهي بكم الملائكة. أكرم وأنعم بحلق الذكر، وهي موضوع ذكرنا وموضوع حديثنا هذه الليلة عن الذكر وعن ألفاظ الذكر وعن معاني الذكر وعن فوائد الذكر وعن فضائل الذكر وعن ما ينجو به الإنسان. فأسأل الله يجعلنا وإياكم من الذاكرين، لأن الصحابة قد غنموا، والصحابة قد فازوا، والصحابة قد حققوا مبتغاهم بشهادة من؟ بشهادة المصطفى صلى الله عليه وسلم، يوم أن أثنى على هذا وبشر هذا بالجنة. وأيضا قال لذاك: قد سمعت خشفة عليك ليلة البارحة في الجنة، فما أرجى عمل عملته. والآخر يبشره بقصر في الجنة، والآخر يبشره يقول: إني سمعت قراءة فلان في الجنة. ويبشر أيضا من كان بارا بمثل هذه المنزلة.
إذن النبي صلى الله عليه وسلم بشر أصحابه لأنهم كانوا معه ويعملون. عندما نأتي إلى مثل هذه الحلق ونسمع نريد أن نخرج وقد طبقنا، لأن أبا هريرة رضي الله عنه وأرضاه كان يستغفر في اليوم الواحد 5000 مرة، وهو من خلف للأمة ميراثا عظيما، وهو حديث النبي صلى الله عليه وسلم. ومع ذلك كان يقول استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله، حتى أن بعض الناس حينما يشاهد في السوق يقولون يا صاحب رسول الله أجل أنت أصبحت مجنون الآن؟ يعني انظر في ذلك الزمن المبارك يقولون كأنه مجنون. فلو رؤي أحدنا وهو يفعل هذا الأمر قد يستغرب الناس، وهم يستغربون مما يوجب أن يفعل أو يفعلها الإنسان. يوم أن نتحدث هذه الليلة نريد أن نطبق ونريد أن نعمل، فإن ذكر الله نعمة كبرى، والله أنها نعمة يا أخوان حرم منها كثير من الناس. أين من يحرك هذا اللسان؟ لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. والله يا أخوان الآن أن هناك أناس حرموا من الكلام، لا يتحرك هذا اللسان ولا يستطيع أن يذكر الله، وأيضا صرفوا أناس من هذا الذكر، إنما تسمعه يغتاب وينم بهذا اللسان، وتسمعه يلعن وتسمعه يشتم، لأنها كانت قدرا له، ووضع في ميزان سيئاته أعمالا تهلكه يوم القيامة. أسأل الله ينجينا وإياكم. لكن من هو الموفق الذي يجعل؟ وانظر إلى الشيطان، لا يريدك أن تذكر الله، لا يريدك أن تذكر الله كثيرا. دائما إذا ذكرت الله 10 15 20 ذكرا بدأ الشيطان يحضر، وبدأ يصرفك، وبدأ يذكر، وبدأ يعلمك، يعني أمورا تصرف الإنسان. طبعا هذا الذكر هو منحة عظمى، وبه تستجلب النعم، بهذا الذكر تستدفع النقم، والله أنه قوت القلوب. قرة العيون، سرور النفوس، هو روح الحياة، بل حياة الأرواح. وانظر إلى من يذكر الله، انظر إلى من يديم هذه الأذكار، انظر إلى وجهه وإلى بهاء وجهه ولا انشراح صدره. بعض الناس يقول أنا زهقان، أنا طفشان، بعض الناس ينتحر، بعض الناس تجده مغموم مهموم لأنه ما عرف لهذه الأذكار طريقة، لم يحرك بها هذا اللسان، لم تستقر في هذا القلب. قالوا كيف أبا بكر؟ أبا بكر الصديق هو من لحم ودم، وعندما تقرأ سيرته تجده رجل أسيف، رجل ضعيف، حتى أن عائشة في الحديث الصحيح تقول قال مروا أبا بكر فليصلي بالناس. قالت يا رسول الله هذا زوجها، وهذا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهذا من؟ هذا الأب، هذا الصاحب، هذا الموفق، هذا الذي سماه الله من فوق 7 سماء صاحب، إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. انظروا، قالت يا رسول الله إن أبا بكر رجل أسيف، إذا قرأ القرآن ما يسمعها اللي في الصف الثاني والثالث والرابع، يا رسول الله مر غيره. قال مروا أبا بكر فليصلي بالناس. قالت يا رسول الله إن أبا بكر بكاء أسيف، مروا. قالت يا رسول الله مر غيره. في الأخير قال إن كنا صويحبات يوسف. النبي صلى الله عليه وسلم هذا أبو بكر الصديق. تقول أسماء بنت عميس وهي زوجته، قالت والله إذا دخل إلى داره، انظر إلى هذه الحال، حياة السلف، مبشر بالجنة. لو كنت متخذا خليلا غير ربي لاتخذت أبا بكر خليلا، لكنها المحبة والأخوة والصحبة. فماذا تقول؟ تقول كان إذا سجد سجودا طويلا من بعد العشاء يقوم، ثم إذا قرب الفجر يعني بساعة سجد سجودا طويلا، ثم يناجي ربه، ثم يحرك لسانه، ثم يدعو الله، ثم يلح على ربه. تقول والله أني أشم رائحة شواء كبد من شدة هذا التضرع والدعاء وتحريك اللسان، وهم من بشروا بالجنة.
كان ابن عمر ينزل إلى السوق ويقول للناس: السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم، يسلم يحرك لسانه، فيقولون: يا صاحب رسول الله ما لك؟ يعني تنزل إلى البائع وتسلم عليه والمشتري والمرابي، وقد يكون هناك سارق وقد يكون هناك عاصي وأنت تسلم عليه. قال: إني أظن أن أعمالي لا تبلغني، فلعل هذا السلام هو الذي يبلغني. كيف وقد سمع من صاحبه صلى الله عليه وسلم عندما دخل ذلك الرجل قال: السلام عليكم، قال: 10 حسنات، والثاني ورحمة الله قال 20، والثالث وبركاته فقال 30. والنبي صلى الله عليه وسلم حتى يزيد من حسنات. هم سمعوا وامتثلوا، لكن سمعنا وما هو حالنا. كان يقول: إذا سلم أحدكم على أخيه المسلم ثم حال بينهم جذع شجرة، كم جذع الشجرة؟ فليسلم عليه. الآن في قواعد الآن عند بعض الناس وعند بعض الشباب يقول: يعني إذا قابلتك في اليوم ما يحتاج أني أصافحك أو تصافحني أو أسلم عليك أو تسلم علي، يوم مرة واحدة بس. إذا يعني فقدتك أو فقدتني أسبوع نتصافح. وما علموا أنه إذا تصافح المسلم، إذا صافح المسلم أخيه تحاتت ذنوبهما وخطاياهما كما يتحات ورق الشجر. أي فضل هذا؟ قد يكون نجاتي ونجاتك بالسلام. إذن أول نقطة أن كلمة الذكر تدور معي ومعك، كلمة الذكر تدور مع الإنسان في كل شؤونه، في كل حياته، في كل مراحل ساعاته ودقائقه. إذا قرأت القرآن فأنت ذاكر، فكيف حالنا مع القرآن؟ في أحد الشيبان يقول لي: قلت: كم ختمت الآن؟ رمضان قرب الآن، لم يبقى عليه إلا 5 أشهر، أسأل الله أن يبلغنا وإياكم. فماذا قال؟ قال: والله وهذه لك أخبرك أني الآن ختمت 70 ختمة، لأن الآن هو أعظم الذكر. فأنت إذا قرأت القرآن فأنت ذاكر، وإذا قرأت حديث النبي صلى الله عليه وسلم فأنت ذاكر، وإذا سلمت على فلان من الناس فأنت ذاكر، وإذا أمرت بالمعروف فأنت ذاكر، وإذا نهيت عن المنكر فأنت ذاكر، إذا قلت بسم الله في أكلك وفي شربك فأنت ذاكر، بسم الله في بيتك، وبسم الله في خروجك من بيتك، وبسم الله في لبسك، وبسم الله في أكلك، وبسم الله أيضا في كل شيء. وكل أمر لا يبدأ فيه ببسم الله فهو أقطع. أيضا إذا قرأت كتابا فيه أحكاما تتعلم فيها فأنت ذاكر، إذا استغفرت فأنت ذاكر. وأعظم من أعظم القرب هو الاستغفار. عندما جاء ذلك الرجل إلى الحسن البصري فقال: استغفر استغفر استغفر. قال: يا إمام، كم مرة آتيك وأنت تقول استغفر استغفر في كل أمر من أمور حياتي؟ الفقر أتيتك وأنشدك العون بعد الله فقلت استغفر الله، فقلت أحتاج إلى زواج فقلت استغفر، فقلت أحتاج إلى مال فقلت استغفر، ذرية فقلت استغفر. قال: ما سمعت قول الله تعالى فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا انظر ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات، ما عند الله خير، ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. قال في حديث أبي سعيد الخدري: من لزم الاستغفار كان له من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية، ورزقه من حيث لا يحتسب. لكن انظر، جرب، طبق، قل استغفر الله استغفر الله استغفر وانت في سيارتك. انظر كيف المحاربة الشديدة من النفس والشيطان والهوى، كيف السبيل وكلهم أعدائي. هؤلاء لا تستطيع أن تمارس، لا تستطيع أن تواصل إلا من استطاع أن يتغلب على هؤلاء الأعداء. إذا تأملت في خلق الله فأنت ذاكر، إذا نظرت في جسمك فأنت ذاكر، إذا قلت سبحان من ميزني عن تلك الدواب التي تمشي على 4 وتلك التي
تزحف على بطونها. سبحان من أعطاني العقل وميزني على غيري، سبحان من جعل هذه العين ترمش. والله لو اجتمع الأطباء ما يستطيعون أن يجعلوها في هذه الحركة المستمرة. من فعل ذلك؟ من صنع ذلك؟ من خلق ذلك؟ هذا خلق الله، فأروني ماذا خلق الذين من دونه. هذا اللسان الذي يتكلم بجميع أنواع اللغات، 17 عضلة، لا إله إلا الله. هذا الأذن فيه 100,000 خلية سمعية، حتى وضع الله فيه مادة مرة، إذا نمت وإذا ارتحت وإذا كنت مرهقا أرادت حشرة أن تدخل لتؤذيك صدها هذا الحارس. من وضعه؟ إنه الله. هذه المعدة التي نأكل ونشرب، نأكل أقصى أنواع الأطعمة، ومع ذلك تهصرها في 4 ساعات، لم تحتاج إلى قطع غيار، ولم تحتاج أيضا إلى مواد، ولم تحتاج إلى شحن. فيها 35 مليون غدة للإفراز، سبحان الله. 25 مليون كرية دم حمراء، 25 مليون كرية دم بيضاء. شيء عجيب يا أخوان. هذا الشم، وهذا الماء العذب في الفم، وهذا الماء المالح في العين. لو تفكر الإنسان في خلقه فهو ذاكر، لو تفكر في الجبال فهو ذاكر. لو جاء رحلة مع أولاده على البحر وقال لا إله إلا الله كالطود العظيم، جبال مرتفعة من الأمواج وهي تعلو البيوت وتعلو الناس، والناس الذين يعني يتنزهون ويرتاحون على الشاطئ، كيف لو هجم هذا البحر، كيف لو تجاوز هذا البحر وهو محجوز لا يستطيع أن يتقدم إلا بأمر ربه. هذه الجبال، هذه السماوات، هذه الأرض، أنت ذاكر بهذه الأشياء جميعها، فهلا ذكرنا الله؟ هلا ذكرنا الله يا أخوان؟ حتى إذا ذهبنا في رحلة وفي نزهة وفي تمشية ومعنا أولادنا فننبههم إلى ذلك. اذكر الله، استغفر الله، انظر إلى هذا الجبل، انظر إلى ذلك الشجر، انظر إلى ذلك الجمل كيف يأكل من تلك الشجرة. اجعلوا الأولاد، اجعلوا البنات يسرحون، يفكرون، يذكرون الله كثيرا، قياما قعودا على جنوبهم. والله أنها تربيتنا، لكن يعني أغفلنا هذه الأشياء وابتعدنا عن الذكر، فماذا خلف ذلك؟ أصبح أمور يستغنون بها عن الذكر. والذكر هو التنبيه. ما هو الذكر يا أخوان؟ هو التنبيه. وفي الاصطلاح يشمل كل أنواع العبادة من صلاة وصيام وحج وعمرة وقراءة قرآن وذكر وتسبيح واستغفار وسلام وأمر بالمعروف. هذا تعريفه في الاصطلاح. وذكر الله أكبر من كل شيء. إذا نظرت إلى البحر فذكر الله أكبر منه، إذا نظرت إلى السماء فذكر الله أكبر منه، إذا نظرت إلى هذه الأرض فذكر الله أكبر منها، إذا نظرت إلى العالم بأجمعه فذكر الله أكبر. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. آية عظيمة أنتم تقرؤونها. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات، اسمع في آخرها، والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. طيب، الذاكرين الله كثيرا، قالوا أن هذه أعظم آية جعلت الذكور والإناث في مقام واحد في العبودية، في التشريف. أما في التكريم فالرجال قوامون على من؟ على النساء. لكن في التشريف هذه أعظم آية شرفت الرجل وشرفت المرأة. قال والذاكرين الله كثيرا والذاكرات، لا نريد قليلا. واحد يقول سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله، ما قصر، لكن نريد كثيرا. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات، ماذا أعد الله لهم؟ مغفرة وأجر عظيم.
يا أخواني إذا مات الإنسان من هذه الدنيا ذهب من هذه الدنيا وأعمارنا وجيزة، ترى أعمارنا من 60 إلى 70 وقليل من يجاوز ذلك، الذين نراه في 80 و90 و100 هم قليل من القلة، لكن أعمار هذه الأمة من 60 إلى 70. ولو كشفت لنا الحجب لرأينا أن أعمارنا تسير إلينا، أن آجالنا تسير إلينا سيرا حثيثا، فبعضنا لم يبقى له إلا كذا وكذا، وبعضنا لم يبقى له إلا يعني كذا وكذا صلاة، تسبيح كذا، قرآن كذا. فلنغتنم، لأن هذه المغفرة تأتي بداية من القبر، ثم تأتي في العرصات، يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه. يأتي الأب ويقول يا بني إني أحتاج حسنة أتبلغ بها، وأنا من كنت أفعل معك كذا وكذا في حال الدنيا. فيقول الابن أنت أبي وفعلت معي كذا وكذا، وأنت كأنه يقول وأنت على رأسي، لكن أما هذه الحسنة فلا، نفسي نفسي. وكذلك الأب وكذلك الزوج وكذلك الزوجة. فليغتنم الإنسان ما دام النفس يصعد وينزل، زد في الحسنات، ووالله أن هذا اللسان يكسبك حسنات أمثال الجبال. الآن لو قلت قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد 10 مرات في يوم وليلة، في يوم وليلة بنى الله لك بيتا في الجنة. إذا دخلت السوق كما ثبت عند المنذري وغيره يعني وحسنه الألباني، أن من ذهب منا إلى السوق ثم قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير، كتب الله له 1000 حسنة، ومحى عنه 1000 سيئة، ورفعه 1000 منزلا، وأعد له نزلا في الجنة. لكن انظروا ماذا نفعل إذا آتينا إلى المواقف. الجوال وش تبغون؟ وش ناقص عليكم؟ وهي مكتوبة عندي، لكن الشيطان يريد أن يضيع علينا هذه الحسنات. أيضا نتخاصم مع هذا في الموقف، أيضا ننتظر الزحمة، لأن الشيطان لا يريد أن نكسب مثل هذه. تخيل 1,000,000 حسنة وتحط عنك 1,000,000 سيئة، ويرفعك 1,000,000 منزلا، ويعد لك نزلا بيت في الجنة بهذا الأمر. إذن نغنم هذا اللسان. انظر حتى إذا فقد الإنسان ولده، أسأل الله أن يحفظ علينا وعليكم الأبناء. يقول الله وهو يحدث الملائكة وهو أعلم سبحانه: قبضتم ولد عبدي؟ قالوا نعم وهو أدرى. قالوا قبضتم ثمرة فؤاده؟ قالوا نعم وهو أعلم سبحانه. قال ماذا؟ قال وهو أعلم. قالوا حمدك واسترجع. قال الحمد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله. طيب وش الجزاء؟ قال بشروه ببيت في الجنة وسموه بيت الحمد. إذن هذا اللسان لا بد أن يتحرك أيها الأحبة. حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال صلى الله عليه وسلم: وكان في طريق مكة فمروا على جبل اسمه جمدان، هذا الجبل اسمه جمدان. قال صلى الله عليه وسلم: هذا جمدان سبق المفردون. سبحان الله، كرامات لبعض المخلوقات. قال هذا أحد جبل يحبنا ونحبه. لماذا؟ لأنهم وقعت المعركة بجواره، وخشي أن يتشاءم المسلمون من هذا الجبل. قتل 70 وعلى رأسهم حمزة رضي الله عنه وأرضاه، وأيضا هزم المسلمون، فخشي أن يتشاءموا من هذا الجبل المبارك، فقال هذا أحد جبل يحبنا ونحبه. وقال في بعض الروايات أحد جبل من جبال الجنة. وعندما مر على انظر يعني تكريم، حتى ذلك الغار، غار حراء وغار ثور وبعض الأماكن إنما هي ذكرت سبحان الله تشريفا لهذه الأماكن. فالنبي صلى الله عليه وسلم قال هذا جمدان سبق المفردون. الصحابة كلمة عجيبة هذه، جمدان طيب سبق المفردون، إيش الرابط بينها؟ سبق المفردون. يا رسول الله ما المفردون؟ قال الذاكرون الله كثيرا والذاكرات. رأيتم؟ إذن فأقول لنفسي ولإخواني من هذه الليلة: سبق المفردون. لا يخرج الإنسان إلا وهو يحرك هذا اللسان. تراه يتكلم ما يتعب. والله كم من الناس يطلق هذا اللسان في الغيبة. انظر إلى فلان طويل
قصير بدين نحيف، هذا ماله من كذا، وهذا أولاده كذا، وهذا زوجته كذا، وبدأ يملأ ذلك الميزان. لا إله إلا الله. ونحن نشترك مع الدواب، ونشترك مع الحشرات، ونشترك مع الطير في 5 أمور. نشترك معهم في الحياة. وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمثالكم، ما فرطنا في الكتاب من شيء. نشترك نحن وهذه المخلوقات في الحياة، ونشترك مع هذه المخلوقات في الممات، ونشترك مع هذه المخلوقات في الرزق، ونشترك مع هذه المخلوقات في البعث. الله أكبر. 5، ونشترك مع هذه المخلوقات في القصاص، يوم يبعث العباد ويخرج العباد ويقتص بعضهم من بعض. انظر إلى الجلحاء تقتص من القرناء، والطير الفلاني الذي اعتدى عليه الطير الكبير يقتص منه يوم القيامة. ويأتي الناس، لكن هؤلاء يقتصون ثم تنتهي، لكن أنا وأنت وفلان وفلان يا رب تكلم في، يا رب اغتابني، يا رب تطاول على عرضي، يا رب وين الحسنات تذهب، ثم بعد ذلك السيئات. الاقتصاص والله أن الذي يشيب منه الولدان، وتذهل كل مرضعة عما أرضعت في ذلك اليوم. نتمنى الآن إذا أتيت أمام فلان قلت والله أنا ما قلت فيه شيء، وأنا كان قصدي كذا كذا، أنا أستطيع أن أنجو منه. لكن أمام رب العالمين حينما نقف ونقول والله أنه قال يا رب والله أنه اغتابني، لماذا اغتبته؟ ما في كذب في ذلك اليوم. لماذا نميت عليه؟ لماذا تطاولت عليه؟ لماذا اقتطعت من عرضه؟ لماذا أخذت من عرضه؟ أشياء كثيرة، أسأل الله أن يتجاوز عنا جميعا. سبق المفردون. قال أبو بكر ذهب الذاكرون بالخير كله. متى يكون الإنسان، أنا وأنت لعلكم تتساءلون، متى يكون الإنسان من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات؟ قال أبو عمرو بن الصلاح إذا أتى الإنسان بأذكار المساء وأذكار الصباح كان من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات. نعمة ولا ما هي نعمة؟ والله هذه من النعم العجيبة. فضل الذكر. أولا في حديث معاذ بن جبل حبيب النبي صلى الله عليه وسلم، والذي قاله بلسانه، قال يا معاذ والله أيضا أني لا أحبك، فلا تدعن في دبر كل صلاة أن تقول اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. قال في هذا الحديث ألا أخبركم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم وخير لكم من إنفاق الذهب والفضة ومن أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم. قالوا بلى يا رسول الله، انظر جائزة هذه، بلى يا رسول الله، أخبرنا يا رسول الله، نريد هذه الجائزة، نريد هذا الفضل العظيم. قال ذكر الله عز وجل، ذكر الله عز وجل. الآن وأنتم تهللون معي حينما تسمعون هذه، من أعظم الذكر لا إله إلا الله، من قالها موقنا من قلبه دخل الجنة. وأيضا حرم الله النار على من ذكر الله، من قال لا إله إلا الله. في البخاري في حديث أبي موسى الأشعري قال مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. وفي الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول تبارك وتعالى في الحديث القدسي أنا عند ظن عبدي بي، أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه إن ذكرني. انظر، اذكروا الله يذكركم، إذا ذكرت الله الله يذكرك. طيب الآن هذه الحلقة يذكركم الله في ملأ خير من هذا الملأ، الملائكة الذين لا يعصون الله ما أمرهم، تتنزل الرحمات، تغشاكم السكينة، يقول لكم قوموا مغفور لكم قد بدل الله سيئاتكم حسنات. فإن ذكرني في نفسه، أنت قلت كذي، ذكرت الله في نفسك ذكرك الله في نفسه، وإن ذكرته في ملأ ذكرك في ملأ خير من هذا الملأ. وإن تقربت إليه شبر، كم يتقرب إليك؟ ذراع. وإن تقربت إليه ذراع تقرب منه بالدعاء. وإذا قال وإذا أتاني يمشي أتيته هرولة.
وهذا رب الأرض والسماء والذي نفسي بيده، لو أطاعه الطائعون ما زاد في ملكه شيء، ولو عصاه العاصون ما نقص في ملكه شيء، لكنها فضل الله يؤتيه من يشاء. قال أبو الدرداء: لكل شيء جلاء، وإن جلاء القلوب ذكر الله. الآن السيارة ما تحتاج السيارة إلى تلميع، ونعرف ماذا يلمع هذه السيارة. البيت يحتاج إلى جلاء، ويحتاج إلى جلاء معين، وأيضا المكتب، وأيضا الفرش، وأيضا الكهرب، وكل شيء يحتاج إلى جلاء معين. أما القلوب فجلاؤها هو ذكر الله. أنواع الذكر: حمد، إذا حمدت الله فأنت ذاكر، وثناء، فإذا أثنيت على الله فأنت ذاكر، ومجد، إذا مجدت الله فأنت ذاكر. وقد جمعها الله لك تقرأها 17 مرة في اليوم. الفاتحة: الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. شوف، الحمد لله حمدني عبدي. الرحمن الرحيم حمدني عبدي، ثم مجدني، ثم ذكرني، ثم مجدني عبدي. الأولى حمدني عبدي، والثانية أثنى علي عبدي، والثالثة مجدني عبدي. فاحمدوا الله أنكم تقولون الحمد لله 17 مرة من غير النوافل، وهذا أعظم الذكر، لأنك جمعت 3 أشياء: حمد وثناء وتمجيد. فلا تغفلوا الفاتحة، واقرؤوها وافرحوا بها، والله كما قال صلى الله عليه وسلم: ما حسدتكم اليهود إلا على شيئين، أنها حسدتكم على هذه الفاتحة، وحسدتكم أيضا على التأمين. من أجل أنواع الذكر ذكر آلائه وأنعامه وفضله. الآن يوم تقول نحن الآن في أمن، الحمد لله على هذا الأمن، الحمد لله أنه ما جعلنا مثل من كان بجوارنا من الدول. أسأل الله أن يرفع عنهم، وأسأل الله أن ينصر المسلمين في كل مكان. عندما تقول في نفسك الحمد لله أننا لم نمتحن فتسبى نساؤنا وتنتهك الأعراض أمام عيوننا، الحمد لله أنها لم تغتصب أموالنا، الحمد لله أننا نأتي من بيوتنا إلى المساجد في أمن وأمان، ونخرج من بيوتنا ونسافر يمينا وشمالا، الحمد لله أننا لم نكن مثل البلدان الفلانية. هذا والله من أجل أنواع الذكر. حينما يحمد الإنسان، حينما يحمد الله يقول: أنا زرت مريض في المستشفى، الحمد لله أن جعلني أمشي، الحمد لله أن جعلني أنام، الحمد لله أن جعلني أشرب وآكل وأنا في هناء وفي راحة وفي اطمئنان، الحمد لله ما جعلني مشلول. يا أخوان، أنا زرت المستشفى، مستشفى عسير، فوجدت شاب من الشباب، أسأل الله أن يرفع عنه وعن جميع الشباب، وإذا هو يضعون، إذا رأى الممرض وهو يلبس البياض فتح فمه، فقلت للممرض: لماذا؟ قال: هذا طعامه من 4 سنوات، لأنه إذا شاهد البياض، أي إنسان لابس بياض يظنه ممرض، فيفتح فمه فنضع قطرة على فمه، وهذا أكله وهذا شربه من 4 سنوات. أسأل الله أن يرفع عنهم، وأسأل الله أن لا يبتلينا. فحينما نشاهد هؤلاء، حينما نأتي إلى مستشفى الصحة النفسية ونشاهد فلان عريانا، ونشاهد فلان يصيح ويصرخ، نقول الحمد لله. هذا أعظم وأجل أنواع الذكر. حينما نرى المبتلى، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا تطل النظر في المجذوم، لا تطل النظر في المجذوم، فإن ذلك يؤذيه. متى يصدأ القلب؟ متى يأتي على القلب رأن؟ متى يصبح قاسي؟ إذا غفل، إذا كثرت الذنوب. وجلاؤه بالذكر، فإذا ذكرت الله مسح هذا القلب حتى يجعله كالمرآة. بما يكون الذكر؟ يكون باللسان والقلب، هذا أعلى المراتب، باللسان والذكر. والمرتبة الثانية بالقلب، والمرتبة الثالثة أدناها باللسان.
لكن اجمع الذكر بالقلب واجمعه باللسان. هل الذكر أفضل أم الدعاء؟ الذكر أفضل من الدعاء، لأن الذكر ثناء على من؟ على الله. ولهذا جاء في الحديث: من شغله ذكري عن مسألتي أعطيته أفضل ما أعطي السائلين. لذلك كان المستحب إذا أردت شيئا أن تبدأ بثناء الله، أي بذكر الله. وأفضل أنواع الذكر قراءة القرآن أفضل من الذكر. قلنا الذكر أفضل من ماذا؟ من الدعاء. وقراءة القرآن أفضل من الذكر. الأذكار المقيدة أفضل من القراءة المطلقة، والقراءة المطلقة أفضل من الأذكار المطلقة. وصلت هذه؟ إذن الصلاة أفضل من القراءة والذكر والدعاء بمفردة، لأن الصلاة تجمع هذه الأشياء جميعا لاشتمالها على القراءة وعلى الذكر وعلى الدعاء. اسمعوا: والذاكرين الله كثيرا والذاكرات ماذا أعد الله لهم؟ مغفرة. أسأل الله أن يغفر لنا ولكم. فوالله إنها إذا غفر للإنسان فاز وأفلح. عن عبد الله بن بسر رضي الله عنه أن رجلا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وكانوا يبحثون على ما ينجيهم. قال: يا رسول الله، إن شرائع الإسلام كثرت، أخبرتنا بأشياء كثيرة لكني لا أعيها، كيف أحفظها هذه كلها؟ يا رسول الله، في بعض الروايات أنه قال: وأنا رجل يعني غير متعلم، فأخبرني بشيء أتشبث به. قال: لا يزال لسانك رطبا بذكر الله. قال: يا رسول الله، قل لي شيء أتشبث به، أنا ما أعرف الأشياء الكثيرة التي قلتها، ما أعرف إلا أشياء بسيطة، أخبرني بشيء أتشبث به. قال: لا يزال لسانك رطبا بذكر الله. أما فضل ذكر الله، أولا شفاء ورحمة للمؤمنين. ماذا قال في كتابه سبحانه؟ وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. هذا في الإسراء. الأمر الثاني: الذكر غراس الجنة. الآن إذا عندك بستان، ما هو الشيء الذي يجمله؟ هي الشجر والغراس. وأنا غرست 100 نخلة، وغرست ليمون، وغرست برتقال، وغرست، أصبح لهذا البستان مكانة وأصبح له قيمة. أما أن يكون أرض محاطة فليس لها ذيك القيمة، مثل ما ذكر عن بستان أبي الدحداح كان له 600 نخلة. قال: كان من أفضل أنواع البساتين في المدينة، في أعوالي المدينة، حتى أنهم ينتظرون البيع والشراء من أبي الدحداح حتى يبيع عليهم، لأنها من أجود أنواع التمر. لكنه فاز بنخلة مدلات في الجنة. وقال صلى الله عليه وسلم في بعض الروايات: أن لك بكل نخلة من بستانك نخلة في الجنة. أسأل الله يجعلنا وإياكم من أهل الجنة. الذكر هو غراس الجنة. قال صلى الله عليه وسلم في حديث جابر: قال: من قال سبحان الله العظيم وبحمده غرست له نخلة في الجنة. وهذا في صحيح الترمذي، غرست له نخلة في الجنة. الفضل الثالث: أن الذكر خير الأعمال. حديث عبد الله بن بسر السابق. انظر إلى أم هاني، عجوز ابنة عم النبي صلى الله عليه وسلم، كبيرة في السن وقد بدنت واكتست لحما وكبرت في السن. قالت: يا رسول الله، كبرت سني وامتليت لحما ولا أستطيع أن آتي بما كنت آتي به، فقل لي شيئا أتبلغ به. قال: قولي سبحان الله 100 مرة، ولك بها عتق 10 رقاب، وقولي الحمد لله 100 مرة، ولك بها 100 فرس مسرجة، وقولي الله أكبر، ولك بها 100 ناقة مخطومة مقيدة، وقولي لا إله إلا الله فإنها تملأ ما بين السماء والأرض.
4 كلمات بس، لكنها شيء عجيب. الأمر الثالث: الذكر خير الأعمال. الأمر الرابع: الذكر سبب لرفع البلاء. قال تعالى: فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. عندما غضب يونس بن متى عليه السلام من قومه وأنهم لم يطيعوه وأن الله لم ينزل عليهم العذاب، خرج مغاضبا وركب في السفينة، وأنتم تعرفون أنها وقفت حتى اقترعوا أن يرموا بأحدهم فوقعت القرعة فساهم فكان من المدحضين، فرموا به فالتقمه الحوت فكان يسبح، فالتقمه في الليل في ظلمته، وظلمة بطن الحوت وظلمة قاع البحر. من يعلم به؟ من ينجيه؟ من ينقذه؟ إن لم ينقذه رب الأرض والسماء. لو قلت للناس قالوا هلك، لو قلت للناس قالوا مات. من يستطيع أن ينجيه؟ الملائكة تقول: يا رب، صوت معروف من عبد معروف لكن لا نعلم أين هو، وهي قريب من ربها. أطت السماء وحق لها أن تعط، ما فيها موضع إصبع إلا وفيها ملك ساجد راكع ساجد لله من كثرة الملائكة، ومع ذلك لا يعلمون. فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. إذن الذي يرفع البلاء بعد قدرة الله هو التسبيح، فلا تغفلوا ذلك. الأمر الخامس: الذكر سبب في جلب الخيرات، فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا، ذكرناها. الأمر السادس: أن الذكر يعين على النشاط ويذهب وساوس الشيطان. كيف تقول لذلك الذي يأتي إلى المسجد ثم يخرج ويتوضأ ويأتي ويصلي ركعتين ويعود ويتوضأ ويصلي ركعتين ويعود، يعني عذبه الشيطان. لو كان استبدل هذا التفكير وهذه الأوهام، أو بعضهم يأتي ويقول يعني يضع كاميرا في بيته صغيرة ويشاهد ويضعها في الغرفة ويضعها في المطبخ ويراقب زوجته ويراقب، هذا كلها مرض هذه. أو فلان قال فيه، لماذا 2 هناك يتكلمان؟ ماذا يتكلمان؟ أكيد أنهم يتكلمان فيه. إذن هذا هو المرض. لو استغنى الإنسان بذلك، بذكر الله، بالتسبيح، بالاستغفار، بغيرها، لسلم قلبه وابتعد عن الشبهات وعن الشكوك. الذكر سبب في تفريج الكروبات. ما الذي فرج عن يونس بن متى؟ الله، لأنه كان رفع البلاء عنه. وأيضا وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات، انظر في الظلمات، أن لا إله إلا الله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. طيب، تتوقعون أن الله تركه؟ لا والله، فاستجبنا له. طيب، وأيوب إذ نادى ربه: ربي أني مسني الضر. انظر إلى الكلمة الموافقة للمرض والتعب والرحمة. ما في زوجته قالت نجلب الأطباء، يعني 18 سنة وهو مريض حتى كاد لحمه أن يقع من شدة المرض، وصبر ثم نادى ربه، لم ينادي الناس. فكم من مغلوب، كم من مهموم، كم من مكلوم، كم من فقير، كم من مديون، كم من محتاج. أين نحن في الثلث الأخير من الليل؟ والله ينزل في الثلث الأخير من الليل إلى السماء الدنيا ويقول: هل من سائل؟ هل من داع؟ هل من مستغفر؟ انظروا، قال: وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين، تخلى عنه فاستجبنا له. عندما جاء زكريا وعمره 80 وزوجته 80، وتخيل، قل لأحد من الناس فلان من الناس عمرها 80 وتزوج امرأة عمرها 80، في العرف أو في عرف الناس والأطباء هل يأتي لهم ذرية؟ لا، لكنه دعا حينما كانت عقيم، فدعا ربه. وزكريا إذ نادى ربه: ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين، فاستجبنا له.
والله أعجب يا أخوان من الناس، الله يغضب إن تركت سؤاله، وبني آدم حين يسأل يغضب. أن تعال إلى هذا من الناس، أقرب فلان من الناس لك، وقول إني أريد أن تمشي معي في حاجة، أبشر وعلى خشمي وأنا أمشي معك، لكن مرة ثانية اعذرني أنا مشغول، مرة ثالثة يا أخي ما عندي إلا أنت ولا عندك إلا أنا، شوف واحد ثاني. لكن الله ارفع يديك مرار، الله يغضب إن تركت سؤاله، وبني آدم حين يسأل يغضب. ادعى الله، ألح عليه، يفرح بدعائك برفع يديك، لا يردك خايب، إما أن يلبيها في الحال أو تدخر لك في الآخرة أو يصرف عنك من البلاء ما نزل عليك. أيضا الثامن أنه سبب في حفظ الذرية من الشيطان. لماذا اجتالت الذرية الشياطين؟ لأننا غفلنا، حتى والنبي صلى الله عليه وسلم يقول إذا جاءت فحمة المغرب فاصرفوا صبيانكم أو احفظوا صبيانكم من ذلك، ثم يعني إذا مضى ساعة من الليل فأطلقوهم. لماذا كثر الرقاه؟ لماذا أصبحت المصحات النفسية؟ لأنها خلت قلوبنا من الذكر وأصبحنا نتعلق بغيرها، فجاءت الشياطين فاجتالتنا. عن ابن عباس قال صلى الله عليه وسلم: لو أن أحدكم إذا أتى أهله، دين عجيب، من ظن يا أخوان منا أن الدين فقط صلاة فقد أخطأ، من ظن أن الدين صيام فقد أخطأ، من ظن أن الدين حج فقد أخطأ. إنما الدين عبادات وأخلاق وقيم ومبادئ وسياسة وجهاد ودعاء وكل شيء، هذا دين شامل، دين. حتى أنهم يعني تعجبوا، قالوا يعني إن أصحاب محمد والله لو تفل ما وقعت إلا في يد أحدهم ثم مسحها ثم تبرك بها، يأخذون كل شيء، يقتدون بسنته. كان ابن عمر رضي الله عنه وأرضاه يتحين تلك السنن، فما حالنا مع سنن المصطفى صلى الله عليه وسلم ومع هذه السنن؟ فاقتصار في سنة خير من اجتهاد في إيش؟ في بدعة. يعني بعض الناس أقول لكم الآن وأنت في الصلاة الإمام يقرأ الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، تجد واحد خلفه وهو مثلا أنتم في السرية الحمد لله رب العالمين، وواحد من هناك الحمد لله رب العالمين سمع الله ربنا ولك الحمد، يعني أخبر الناس كلهم بهذا الصوت. يقول اقتصار في سنة خير من اجتهاد في بدعة. يعني بعضهم يأتي لا إله إلا الله، لا، مثل الصوفية، لا إله إلا الله لا إله إلا الله. طيب هذا لا إله إلا الله ذكر عجيب، لكنك خرجت عن المراد ودخلت في الابتداع. عن ابن عباس قال صلى الله عليه وسلم: لو أن أحدكم إذا أتى أهله قال بسم الله اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا، ثم قضي بينهما ولد لم يضره الشيطان. انظر تنظيم حياة في الفراش. الآن اختراع طبي في كندا وفي غيرها قبل يمكن 4 سنوات، براءة اختراع يأخذها طبيب. بماذا؟ بنفض الفراش. قال أبشركم وجدت أن هذا الفراش هذه اليرقات والحشرات لم يقتلها الماء والكلوركس وغيرها من المطهرات. انظروا أنا اخترعت لكم شيء بس انفضوا الفراش. طيب عندنا من 1430 سنة في شرعنا، لكننا تركناها فأخذها غيرنا. 9 أو الأمر 9 الذكر سبب في جلب المغفرة والأجر العظيم. قال تعالى: والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة. ذكر الله من أكبر الأعمال. قال: وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. وش بعدها؟ ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الأمر 11 دوام ذكر الله يؤمن الإنسان من نسيان الله للذاكر. يعني إذا ذكرت الله ما ينساك.
جلت قدرته وتعالى الله، قال ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. لا يكون الإنسان ينسى الله فينسيها الله نفسه. الأمر الثاني عشر: ذكر الله أمان من النفاق وأمان من الخسران. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. أسأل الله أن يجيرنا وإياكم من ذلك. انظر إلى نصوص الكتاب والسنة، اهتمت بالإكثار من الذكر. ففي الجهاد أمر الله بالإكثار من ذكره، قال يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وهذه في الأنفال، هذا في الجهاد. طيب الثاني بعد الصلاة التي هي من أعظم العبادات، يوصي ربنا بذكره بعد الصلاة، قال فإذا أقمتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. وهذه في النساء. الأمر الثالث بعد صلاة الجمعة يوصينا بذكره سبحانه. ماذا قال؟ فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. رأيتم الجهاد وبعد الصلاة وبعد انتهاء صلاة الجمعة. الرابع أثناء مناسك الحج وأنت تؤدي الحج في أعمال الحجيج، فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. وبالجملة يوصينا الله أن نذكره على كل أحوالنا. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. اسمع إلى فوائد الذكر، يطرد الشيطان. وما أحوجنا إلى طرد هذا العدو الذي يدخل في خلجاتك ويدخل إلى قلبك وأيضا يسري مسرى الدم ويفرح بتكدير خاطرك ويفرح إذا وقعت في الذنب ويبكي ويتألم إذا سجدت لله، لأن أشد شيء على الشيطان إذا ذكرت الله وسجدت لله. والشيطان يفرح إذا قتلت فلان، والشيطان يفرح إذا طلق فلان زوجته، ويفرح الشيطان إذا قاطع فلان قريبه، وإذا عق والديه، وإذا سرق، وإذا غنى، وإذا عصى الله بأي لفظ يفرح الشيطان فرحا عجيبا. فالذكر يطرد الشيطان. اسمع إلى أواخر هذا الحديث الذي ورد عن الحارث، قال كذلك العبد لا يحرز نفسه من الشيطان إلا بذكر الله. لا يحرز. اعلموا أننا لا نحرز أنفسنا من الشيطان إلا بذكر الله. اذكر الله يهرب الشيطان من سيارتك، اذكر الله يهرب من غرفتك، اذكر الله يهرب من بيتك، اذكر الله يهرب من على طعامك، لأن بعض الناس يأتي إلى الطعام ويأكل فإن الشيطان يأكل معه ويلبس معه ويشرب معه وينام معه ويضاجع معه ويجامع معه. أسأل الله يجيرنا وإياكم. إذن اطرد الشيطان بمثل هذه الأذكار. الأمر الثاني ترضي الرحمن. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. يزيل الهم والغم عن القلب. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن، وأعوذ بك من الفقر، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. كل هذه أذكار يجلب للقلب الفرح والسرور. اذكروني أذكركم. يقوي البدن، ينور الوجه، يجلب الرزق، ذكرنا آياته. يكسو الذاكر مهابة، يورث ذكر الله. انظر إلى بعض الشيبان، انظر إلى بعض الناس في المجالس ونحن نتحدث ونحن نغتاب ونقول في البيع والشراء وفي غيرها. انظر هذا يتحرك لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. يعني بعض الناس يتحرك لسانه وشفتيه ونحن نغتاب ونحن ننم ونحن نتكلم في فلان ونحن نكذب ونحن نفعل.
هذه توفيق من الله. إذا رأيت الإنسان يحرك شفتيه بذكر الله منجاه من عذاب الله. سبب اشتغال ذكرك سبب اشتغالك عن الغيبة، لأنك إذا ذكرت الله ابتعدت عن الغيبة. أيسر العبادات وأفضلها. إذا صمت ترك تتعب والجوع، إذا حججت زاحمت وتعبت، هو الجهاد الذي لا قتال فيه. إذا صليت وقفت وتعبت. لكن وش هو العمل السهل اللي بس تحرك هذا، تحرك لسانك؟ أسهل الأعمال وأفضل الأعمال. نور للذاكر في الدنيا وفي القبر وفي معاده، يعدل رقاب ويثقل الميزان ويكثر الأموال، يوجب الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا، يخاطبكم الله، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وأعظم القرب وأفضل القرب هي الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. قال من صلى علي 10 مصبحا و10 ممسيا حلت له شفاعتي. يوم ناتي في ذلك اليوم على الصراط حينما ينصب على النار، وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا، ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. ينصب الصراط وهو أحد من السيف وأدق من الشعرة. تخيلوا هذا، أحد من السيف أدق من الشعرة، له روغان أيضا، ما هو ثابت، له روغان. من هو الناجي عليه؟ أسأل الله يجعلنا وإياكم من الناجين. وينجو الناس على الصراط بحسب ما قدموا من أعمال. انظر من الأشياء العجيبة، يعني من الناس من يمر على الصراط كالبرق، ومنهم كالريح، ومنهم كأجاود الخيل، ومنهم من يركض، ومنهم من يحبو، ومنهم من يمشي، ومنهم من يزحف. أحدهم يعني ممن ذكره في الحديث أنه يتعلق ثم يحبو، ثم يتعلق ثم يحبو، ثم يتعلق. من الذي رفعه؟ قال الذي رفعه وجعله يتعلق كثرة الصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم. فأكثروا من الصلاة والسلام عليه، فإنها تبلغ في المدينة أسرع من الجوالات والبرقيات وغيرها، تبلغ. فصلوا وسلموا عليه. إذا كان الله إن الله وملائكته يصلون على النبي، الله أيضا، ثم خير الخلق الملائكة، ثم نادى أفضل الناس وهم المؤمنون أمثالكم يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أيضا أن الذاكرين الله كثيرا والذاكرات هم السابقون في أعمال الآخرة. قلة الذكر توجب وتؤرث النفاق. ولا يذكرون الله إلا قليلا. إذا قاموا إلى الصلاة كيف يقومون؟ كسالى، يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. فالذي يقل من ذكر الله سبحانه وتعالى، اللي عنده قلة الذكر، يخشى على نفسه ويعالج نفسه ويقول والله أنا سمعت آية صعبة جدا أني أندرج مع هؤلاء، يسأل الله أن يجيرنا وإياكم. لأن المنافقين تراهم في الدرك الأسفل من النار، يعني فوق المنافقين أبو جهل وأبو لهب وهامان وقارون، هؤلاء في الدرك الأسفل من النار، أسأل الله يعيدنا وإياكم. يقول ابن جرير الطبري في سنة 300 للهجرة: لو كان للمنافقين أذيال ما استطعنا أن نمشي في الطرقات. طيب، و1437 ما عاد نستطيع أن نمشي، توقف الحركة. أسأل الله يجيرنا وإياكم من النفاق. بعض أنواع الذكر التي وردت لها فضائل، احفظوها مني، اذكروا واذكروها. أولا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. يقول صلى الله عليه وسلم 4 كلمات، أو قال أحب الكلام إلى الله 4: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا يضرك بأيهن بدأت. هذه في مسلم. ترى إذا جيت قلت الله أكبر سبحان الله والحمد لله الله أكبر، أو قلت الله أكبر الحمد لله سبحان الله، لا يضر بأيهن بدأت. هذه 4 كلمات عجيبة. وذكرت لكم حديث من أم هاني
الفضل الثاني والحديث الثاني حديث أنس، قال صلى الله عليه وسلم: إن الحمد لله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر لتساقط من ذنوب العبد كما تساقط ورق هذه الشجرة. وهذا صححه الألباني. الثالث، يعني الآن اتفقنا على سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الأمر الثالث، وفي مسلم في حديث أبي هريرة يقول صلى الله عليه وسلم: لأن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. هذه الأربع لا تترك يوم إلا وتقولها. الأمر الرابع: سبحان الله عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته 3 مرات كان له من الأجر بقدرها. والنبي صلى الله عليه وسلم خرج من عند جويرية أم المؤمنين وهي تعد في الحصى فقال ذهب ورجع وقال: لقد قلت كلمات لو وزنت بما قلت من الصباح إلى الآن في الضحى لوزنت بهن. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. اسمع إلى الخامس: من قال أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه غفر الله له وإن كان فر من الزحف. رأيتم أيضا كان يستغفر صلى الله عليه وسلم في المجلس الواحد 70 مرة، وفي رواية 100 مرة، وهو الذي غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. فماذا أقول أنا وأنت؟ أسأل الله أن يتجاوز عنا. الأمر الخامس أو السادس: من قرأ سورة الإخلاص 10 مرات بنى الله له بيتا في الجنة. وتروها بيوت لبنة من ذهب ولبنة من فضة، ملاطها المسك، حصباؤها الزعفران، يعني يرى ظاهرها من باطنها وباطنها من ظاهرها. الله أكبر يا هذه الغرف وهذه البيوت. بيوتنا يحتاج لها إلى أعمار كل سنوات، بيوتنا يحتاج لها إلى تجديد. هذه فيها الحور العين، هذه البيوت التي أعدها الله لمن قرأ مثل هذا الأمر. من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. من سد فرجة في الصف بنى الله له بيتا في الجنة. من صلى 12 ركعة من غير الفريضة في يوم وليلة بنى الله له بيتا في الجنة. من قرأ قل هو الله أحد 10 مرات بنى الله له بيتا في الجنة. من دعا دعاء السوق بنى الله له بيتا في الجنة. من صبر على موت ولده بنى الله له بيتا في الجنة. و3 بيوت متوالية. قال صلى الله عليه وسلم: أنا زعيم ببيت في ربض الجنة، أقل أهل الجنة، أقل أهل الجنة يسير في نعيمه وملكه ودوره وحوره وقصوره مسيرة 2000 عام لا يقطعها، فكيف بأعلى أهل الجنة؟ فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. أسأل الله يجعلنا وإياكم من ساكنيها. قال: أنا زعيم ببيت في ربض الجنة. لمن يا رسول الله؟ لمن ترك المراء أو الجدال وإن كان محقا. وأنا زعيم ببيت في وسط الجنة. لمن يا رسول الله؟ قال: لمن ترك الكذب وإن كان مازحا. أنا زعيم ببيت في أعلى الجنة. لمن يا رسول الله؟ قال: لمن حسن خلقه. أرأيتم هذه البيوت؟ أسأل الله يجعلنا وإياكم ممن بنى بيوتا في الجنة، وأن يجعلنا وإياكم من ساكنيها. كلمتان أنا أطلبكم وأطلب نفسي أن لا نتركها، كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن: سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. دعونا نرددها دائما: سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. والله هي خير من جوال تعطي ابنك أو بنتك. علمه هذه. وللزوجة قل سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. هذه كلمتان انظر خفيفتان على اللسان، ما تخسر شيء وما تتعب، ثقيلتان في الميزان، تسوي بالميزان على طول كذا، حبيبتان إلى الرحمن يحبها الله. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. السابع: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. كانت له عدل 10 رقاب، وكتب له 100 حسنة، وحطت عنه 100 سيئة، وكان في حرز من الشيطان. الثامن ولا التاسع: الحمد لله رب العالمين تملأ
الميزان بالحسنات. التاسع: لا حول ولا قوة إلا بالله كنز من كنوز الجنة. الصلاة والسلام على النبي: من صلى علي مصبحا 10 وممسيا 10 حلت له شفاعتي. اسمع إلى فضل هذا المجلس الذي أنتم فيه، مجالس الذكر. مجالس الذكر أفضل المجالس وأزكاها، فهي رياض الجنة. عن أنس رضي الله عنه قال صلى الله عليه وسلم، وأنا أقول ذلك حتى تفرحوا: الترديد مع المؤذن. إذا قال في حديث عمر رضي الله عنه: إذا قال المؤذن الله أكبر فقال أحدكم الله أكبر إلى آخر الأذان دخل الجنة. دخل الجنة. رأيتم هذا الفضل؟ دخل الجنة مع الترديد مع المؤذن. فضل مجالس الذكر، فهي رياض الجنة. عن أنس رضي الله عنه قال صلى الله عليه وسلم: إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. قالوا: يا رسول الله وما رياض الجنة؟ قال: حلق الذكر. فأنتم في حلق الذكر وفي رياض الجنة، وأسأل الله ألا يحرمنا وإياكم فضل هذا المجلس. الأمر الثاني: فضل مجالس الذكر. هذه مجالس الملائكة. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال صلى الله عليه وسلم: إن لله ملائكة يطوفون في الطرق يلتمسون أهل الذكر. وفي مسلم: إن لله ملائكة سيارة يتبعون ويتتبعون مجالس الذكر، إذا سمعوا مجالس الذكر استمعوا لها، فأبشروا بهذه الكرامة. الثالث: إن الله يباهي بمجالس الذكر ملائكته، كما سمعنا في الحديث الذي ذكرت، حديث أبي سعيد الخدري: ما أجلسكم إن الله. ثم في آخر الآية هذه قال: أما أني لم استحلفكم تهمة لكم ولكن جبريل أتاني يخبرني بأن الله يباهي بكم الملائكة. نختم محاضرتنا بآداب للذاكر. آداب الذاكر: الأدب الأول لا بد أني أتأدب. الأدب الأول الطهارة، أن يكون الذاكر في حال طهارة من الأخباث والأحداث. هذا يعني بعض الناس يقول: أنا ماني متطهر يعني لا أذكر الله. لا، هذا مستحب. أنا أقول من الأشياء المستحبة. بعض السلف كان لا يذكر الله حتى يتطهر، يقول: فإني يعني أستحي من الله أن أذكره وأنا على غير طهارة. يعني هذه من الآداب وليست واجبا. يقول واحد: أنا سمعت أن يعني ما أذكر الله إلا إذا كنت متطهر. لا، هذه من الآداب. الأمر الثاني: استقبال القبلة، حتى يكون إن شاء الله حتى للدعاء إجابة. الإخلاص والمتابعة، حرك قلبك، أخلص لربك، لا ترائي فلان من الناس، ذلك أنهما ركنا الأعمال جميعا. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخفية ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. أسأل الله لا يجعلنا وإياكم من الغافلين. الأمر الثالث والرابع: الاستعانة بالله. وبالله والله يا معاذ أني أحبك فلا تدعنا في دبر كل صلاة تقول: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. الأمر الرابع والخامس: خفض الصوت، نفس الدليل السابق. فإنكم، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس اربعوا على أنفسكم، ريحوا أنفسكم، اربعوا على أنفسكم إنكم لا تدعون أصما ولا غائبا إنكم تدعون سميعا قريبا وهو معكم سبحانه. بعض الناس: يا رب يا رب يا رب، ادعه تضرعا وخفية. أيضا اربعوا على أنفسكم كما قال صلى الله عليه وسلم: فأنتم لا تنادون أصما، إنه سميع قريب وهو معكم سبحانه. الأمر السادس: الحرص على جوامع الذكر. دائما حتى يعني تغنم وقتك اجمع جوامع الذكر، كما كان صلى الله عليه وسلم عندما قال لجويرية أن هذه الكلمات الأربع تزن ما قلت من الصباح إلى الظهر: سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. وكان النبي صلى الله عليه وسلم كلامه كله جوامع للكلم. الكلام في الذكر يطول، والحديث في هذا الفضل عميم، يحرك قلوبنا ويشعرنا بالطمأنينة وينصرنا على الأعداء
ويجعلنا قريب من الله، ويجعل هذا اللسان طلق حينما نحركه بالذكر، بالقرآن، بالدعاء، بالمناجاة. إذن نجعل هذا اللسان دائما نتدرب الناس على خير، ومن جاء في هذا المكان على خير، لكن الشيطان لا يتركنا وهو حريص علينا، فنحاول أن نذكر الله دائما قعودا وقياما وعلى جنوبنا وفي كل حالاتنا. اذكر ربك تضرعا وخفية ودون الجهر. اذكر ربك دائما في سيارتك وفي بيتك وفي فراشك وعلى أكلك وفي لبسك وفي حديثك وفي عملك وفي كل مكان وفي بيعك وفي شرائك. اذكر الله دائما مع أولادك. علم أولادك، علم الزوجة، علم العامل، علم البائع، علم المشتري، لك أجرها. أسأل الله بمنه وكرمه أن يجعلنا وإياكم من الذاكرين، وأن يجعل ألسنتنا وإياكم رطبة بذكر الله، وأن يجعلنا وإياكم ممن تنور وجوههم في الآخرة ويعلى قدرهم، ويرزقهم الله سبحانه وتعالى في الدنيا والآخرة. اللهم يا حي يا قيوم، يا كريم يا منان، يا غفور يا ودود، يا رحمن يا رحيم، أسألك بعزك الذي لا يرام، وبملكك الذي لا يضام، وبنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك، من حضر معنا ومن نسك ومن أعد ومن أحب مثل هذه المجالس، اللهم اشرح صدورهم ونور قلوبهم واعلي ذكرهم، واجمعنا بهم في الفردوس الأعلى من الجنة. اللهم يا حي يا قيوم، من كان منهم بحاجة إلى قضاء دين، اللهم فرج كربهم واقض ديونهم ووسع عليهم وارزقهم رزقا حلالا طيبا مباركا. اللهم من كان منهم بحاجة إلى ولد صالح وكلنا ذلك الرجل، اللهم اصلح أبناءهم، اللهم ردهم إليك ردا جميلا، اللهم خذ بنواصيهم إلى الخير والتقى والصلاح. اللهم من حضر معنا من أبنائنا من شبابنا ومن كان خارج هذا المسجد منهم، اللهم احفظ عقولهم، اللهم احفظ قلوبهم، اللهم احفظ أجسادهم، اللهم اكفيهم شر الأشرار وكيد الكائدين، اللهم اكفيهم شر صحبة الأشرار يا رب العالمين. اللهم وفقهم في دراستهم، اللهم وفقهم في وظائفهم، اللهم وفقهم في زواجهم، اللهم اجعلهم بارين بآبائهم أحياء وأمواتا. اللهم انصر جنودنا، اللهم وحد صفوفهم، اللهم اجمع كلمتهم، اللهم سدد رميهم، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم، اللهم اشف مرضاهم، اللهم ارحم موتاهم واكتبهم في الشهداء، اللهم اخلفهم في أهلهم خيرا يا رب العالمين. اللهم وفق خادم الحرمين الشريفين لكل خير، اللهم ارزقه البطانة الصالحة التي تدله على الخير وتهديه. اللهم من أرادنا وبلادنا وأمننا ومقدساتنا وقرآننا وحكامنا بسوء فأشغله في نفسه واجعل تدميره تدبيره يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان، اللهم اربط على قلوبهم، اللهم ثبتهم، اللهم انصرهم نصر عزيز مقتدر. اللهم عليك بأعدائك أعداء الملة، اللهم اجمعهم عددا وفرقهم بددا ولا تبقي منهم أحدا. اللهم يا حي يا قيوم يا قوي يا عزيز، ما جمعوه من حد وحديد اللهم اقتلهم بها، اللهم لا تعلي لهم راية، اللهم لا تحقق لهم غاية، اللهم اجعلهم لمن خلفهم عبرة وآية يا قوي يا عزيز. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم اجعله غيثا هنيئا مريئا غدقا مجلا عاجل غير آجل. اللهم اسق عبادك وبهائمك برحمتك يا أرحم الراحمين. بيض الله وجوهكم ورفع الله قدركم وأعلى الله نزلكم، وأعتذر عن الإطالة، وصلى الله وسلم على رسوله.